حسن علوان خبط ابوه، مش عليه بالعربية، وبعد كده ضربه بطلقة في راسه في وشه، خلصت عليه. ايه اللي بيحصل؟ في واحد اسمه حسن علوان في شيكاغو، ولاية إلينوي الأمريكية. الراجل دوت عمل حاجة بشعة جدا. هو عنده 30 سنة، موت أبوه اللي اسمه أمين علوان اللي عنده 58 سنة. خبطه بالعربية، مشى فوق بالعربية، وما اكتفاش بكده، نزل اداله طلقة في وشه. الراجل الناس راحت له، الشرطة راحت له، كان بيفرفر، كان خلاص ما عادش بيتحرك. ودوه المستشفى وكان اتوفى. ربنا يرحمه ويصبر أهله، ولكن حادثة بشعة جدا لما ابنه هو اللي يعمل كده. وللأسف الجالية العربية في الولايات المتحدة الأمريكية عندها مشاكل كتيرة، وفي ناس ما تفهمش وما يفكروا ازاي. الحادثة لغاية دلوقتي مش معروف ايه أسبابها وايه الدوافع بتاعتها، وهل الولد دوت مثلا تحت تأثير المخدرات ولا ايه مشكلته بالظبط في الحياة. ولكن شيء بشع جدا. هو طبعا دلوقتي اتقبض عليه وتوجهت ليه تهمة القتل العمد من الدرجة الأولى. هنشوف الدنيا هتوصل لغاية فين، ولكن يا جماعة يعني موضوع صعب جدا لما الابن يعمل كده في أبوه. تحياتي للجميع، شاركونا برأيكم على الموضوع. لؤي العاصي من نيوجيرسي، مع السلامة.